تليفون رد يا حدك. الو اهلا تيتا. اهلا تيتا، كيف حالكم حبايبي؟ مبسوطين تيتا مبسوطين. انا عم بحكي مش انت. طيب خلص انت طيب خلاص بتخش بالمكالمه. طيب يلا انت تيتا شو اخبار؟ تيتا وانا كمان معك على الخط تيتا توتي. وبعدين معك انت. حبيبتي توتي حبيبتي توتي. حبايبي تيتا حبيبي فوزي. تيتا بدي تاخد اختك وتروحوا على السوق تجيبوا لي 2 كيلو سمك. سمك. تيتا من وين اجيب لك سمك؟ من وين اجيب لك سمك؟ من السوق. تيتا السمكات بتسبحوش بالسوق تيتا السمكات انت شو عم بتفوتي بالمكالمه؟ عم بحكي انا مع تيتا بتحطوا بالخارق بكل تليفون. بعدين من الخارق. طيب يا فوزي اوف انا الضغط عندي. اسمعي يا حبيبي جيب لي 2 كيلو سمك نضاف ملاح. خلينا نتغدى يا حبيبي. تيتا اسمع. فيش حاجه نروح على المسمكه بس السوق فيش حاجه. انا صياد بارع. هسه باخذ الشخطوره تبعت السفينه طولها هيك 7 امتوره بفوت فيها بالبحر ما بغط ايدي بالمي هيك ولا كل السمك بيطلع لبرا. السنه علي السمكات علي الملكات عليك. السمكات علي. السمكات. طيب قولي. حبيبي من السوق يلا باي. لا مش من السوق. مش من السوق تيتا من البحر. سمك بحر. لا تيتا السمك بتسبح بالبحر مش بتسبح بالسوق. بالسوق بيشتروا بندوره وخيار. قولي لها فهميها. اعمل اللي طلبته منك. يلا باي. باي تيتا الله معك تيتا بنحب. باي تيتا. تيتا شو هذا؟ ما فيش سمك شيء. شو بدنا نعمل تيتا بدنا سمك. شو نعمل يا فوزي موزي؟ انت قلت لي رح تصيد سمك. انا بعرفش مين انت قلت لها صياد بارع. شو شدي معي. يلا شد شدي معي. شدي كمان اسحب. يلا سمكة سمكة كبيرة. سمكة هاي سمكة. هاي كرسي يا فوزي موزي. هاي سمكة. رجعها على البحر رجعها. شو هذا؟ فكرك اليوم نتصيد سمك؟ بعرف صار نص ساعة قاعدين بالبحر بس ولا سمكة. شو بدنا نعمل طيب؟ اللي بدك انت. شوفي هات ساعدك. هات شد ساعديني شدي معي. شد يا وين وصلت؟ يا السمك اسحب السمكة مكبرها السمكة. شو السمك؟ هاي سمكة. يا ولاد يا بنات هاي سمكة. هاي شحويطة. خلص لا هاي لازم ناخدها معنا عشان نحطها بسلة النفايات. تاكليش هم. يلا. انا صياد بارع من انا يوم. يلا نشوف شغلك. يلا علي. يلا نشوف. يلا بعدين. امسكي معي امسكي. اسحب شد سمكة. سمكة هاي سمكة. علبة اكل يا عمي. موزي انتوا العالم بس علبة اكل بنص البحر. بعدين معك طلع شو لقينا كرسي وهاي علبة وليلة كمان شحويطة. بعدين معك انا برمي السنارة لجوا على المي. وانا بوعدك خلال دقيقة واحدة بطلع لك 2 كيلو سمك. يلا السمكات الليلة علي. طيب يلا علي. والله الله. الو تيتا. حبيبي فوزي. تيتا زي ما قلت لك حبيبة قلبي السمكات علي. عليك. طبعا تيتا علي تيتا. يعني رايح على السوق اجيب لك اياهن. يلا باي